هلا والله شباب، شلونكم؟ شو اخباركم؟ طبعا اليوم جيناكم بفيديو جديد وبتحدي جديد، والتحدي هو وصينا انا وعمر كل واحد دجاجه كاملة من المطعم، واللي يخلص الدجاجة مالته يخلص الوجبة مالته، الصلصات طبعا والمشروب الديو المفضل مالتنا، اللي يخلص هو الفايز والخسران بيضة بالقصة. نقول بسم الله. بسم الله. نمشي الحامض طبعا. اكيد الصوف شلون لا اذا حامض ماكو. انا بعد شدي. طبعا البداية بالفخذ، ماكو عراقي ما يحب الفخذ. بسم الله. نجرب صلصاتنا طبعا. بسم الله. طبعا دجاج مستوي وفول. طبعا ما بديت بالصلصه، حبيت اجرب طعمه. انا اهم شيء الصلصه عندي. 1 على 1 يعني. شباب لا تنسون ال like والمتابعة، قناتنا بال bio. بعد حارة. البخار مالته wow. طبعا دجاجنا محشى بالتمن، واطيب شيء هو هذا الدجاج. طبعا مطعم فرق قلم حاج، يعرفون جماعة مندلي. جرب الجبن. اهم شيء بالصلصات عندي اني الجبن والثوميه. كلش حارة. طبعا هسه وصل لنا الطلب وقبل فتحناه نباع حتى البخار مالتهن. بعد البخار بعد التشوي. شو تقول منو راح يفوز؟ اكيد انا، بس انت ما شاء طيرت النص. ما تقدر لي. ما اقدر لك لا. بالصوص كلش طيبة. نجرب الصوص. ما انسى ديو. متوازي على الديو عمر. عشقت من وراك. طبعا مشروبنا المفضل هو الديو. صراحة كلش طيب. جربوه ما تتندمون. انت تفوز مو؟ ان شاء الله. طبعا كلش حارة. بس على مود لا اختار راح نجازف. تخسر. متحزم لك من البارحة. ولا جرب الجبن. طبعا نجرب التمن مالتها. ما انسى تفاح جبور. اهم شيء تفاح جبور. بعض المتابعين قاموا يتمطقون. خلي بالك لا تغلس. خليهم بس تبوع. أكثر شيء أحبه بالدجاج هو الجلد. طعم مو طبيعي. حمص بطحينة. طبعا الصلصات مثل ما تشوفون كل واحد 6 صلصات. عندنا الصلصة الحار، عندنا الجبن الحار. طبعا هذا الجبن كلش طيب. طبعا دجاجة عملاقة، لا يغرك الشكل. دجاجه تقريبا كيلو ما يقارب. اكثر. لا تنسون ال like والمتابعه، قناتنا مال اليوتيوب بال bio. طبعا تلقون الفيديو كامل باليوتيوب. بس باعوا لي على الجدد. مستوي صحيح. مع البخار. طبعا ما قدرت احكي بعد، عندي مجد. والله الطعم صراحة لا طعم لا يقاوم، فوق الخيال. طبعا مصطفى قرب يخلص. انا بالبداية حكيت هواي، بس التحدي صعب ترى. الزين تاكل على قد افعاله. امشي تفاح يجبر خالد. قوافي. انا تعبت، بعدنا بالبداية. بعدنا بالبداية عمر. اتعب بس ما انصح. انت تقريبا استقريت فوق من النص، وانا ما بقى لي ترى بس 6. انا راح احاول اضيعها هنا بالصلصات، لان فندوتي تعرفون ناشفه. اصبع البخار. كلش طيبه. طبعا انا قربت اخلص، ما بقالي. وانا اصلا متخلص بس 6 ترى، ولحد الان بعدها حاره. الزلمه ما يخلص. قول ما يخلص. البيضة البيضة تنتظره. ابي لك اليوم. اليوم اوكلك البيضة اوكلك. هسه نشوف من اللي ياكل البيضة على هذا الطعم. طبعا الفخذ ويا ال spicy الحار. الاكل كلش حار. والصدر. الصدر طبعا انا كلها تعرفني ما احب الصدر، بس طيب. المشكلة الصدر يصير ناشف، يعني جماعة الحديد أو صفي. طبعا هاي الصلصة كلش حارة. وأنا أشغل جناح. ما تقدر. خلصت انا، شنو ما تقدر؟ ما تقدر. لا خلصت. يا انا ما خلص. زين تاكل على قد افعالها. انت لسه افتراس. تمام. مبين مصطفى حب هاي، راح نعطيه هاي. الثومية كلش حلوة. عوافي. الرقبة أطيب شيء طبعا. هسه حاليا احنا وصلنا لمرحلة خلص بيها وقت هاي. لقمة عملاقة، جربها طبعا بالثومية. منو من عشاق الثومية؟ اكتب لنا بالتعليقات. خلصت، بقى عندي بس التمن. اقلبها. شقلبها مصطفى، شقلبها. خلينا ننزل الاكل. تعبان لك الدجاجة؟ انا انزل الاكل، انا بدي اكل من جديد. طبعا هسه على بالك شيء ما ماكل. قلبت الدجاجة. اريدك تضرب الدجاجة. والله كمية، بس هذا اللحم كله طيب طازج، يصير بيه دهنه يعني. كميته قليلة ترى، بس جدي شوفها تعبان هذا. شوف. خليني اتونس. ما شاء الله عليك. وحش. حتى تفاح جبور اكله. يا تحسدني، اهم شيء تفاح جبور، الوجبة الرئيسية بالاكل. بس ابغى لك تاكل صمون. اكلك صمون؟ شو تقدر؟ خلينا نتونس بالصلصات. خليني اسوي لك عملاقة. شو بعد حارة. طبعا كمية كلش طيب. كمان خرافي، بيها طعم مو غلط. طبعا انا خلصت وجبتي. اكل اكل. يلا لا تستسلم. ما بستسلم. لا تستسلم. هذا والله انا صنعته بالاخير، انا بدي اتونس بيه، ما ادري اعرف الطعم. ويلي عليك انت، هاي في الدوم مالتك. اخر لقمتين. جرب السبايسي، طبعا نسينا ما جربناه. بس جد باقي. راح اعلن الفوز. احمد العربي طالب لك تحدي. طبعا اللقمة الاولى خلصناها وقت اللبس هاي، صراحة تعبتنا كلش. التمن يلا. التمن كله عظام لحد. التمن لا تحاول تتهرب. التمن ليش؟ التمن مش من التحدي. واخيرا كمل هاي. باقي عندك تمن. باقي شباب بس العظام. بين التصوير. شوفوا شباب، شوفوا بعينكم، باعوا بس العظام. طبعا انا ما خلصت. هاي شنو؟ شو بسرعة خلصت التمن. عندي كمية، انا عندي كمية مو عندي. طبعا شباب وصلنا وياكم نهاية الفيديو، نهاية التحدي. طبعا مثل ما تشوفون. عبالي يخسر بس ما خسر، حرامات. بالفيديو الجاي ان شاء الله كل واحد منسف مندي، وهم تحدي جديد وهم فيديو جديد. تابعوا، like، اشتراك بالقناه، قناتنا بال bio. السلام عليكم.